السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب يكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض السردين المخلل في البيت بكل سهولة. هيكون جاهز على الاكل في 7 ايام بس، مستوي وزي الزبدة، احلى وانضف من اللي بتشتريه من بره، بطريقة بسيطة قوي، ناجحة 100%، وناجحة من اول مرة، وطعمه في منتهى الجمال. يلا نسمي الله ونصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم ونبدأ الفيديو. عندي كيلو من السمك السردين، وانت بتشتري السردين هاتي السردينة اللي تكون طازة ماسكة نفسها كده وبتلمع. انا بحب انضفه، اللي عاوزة تخلله كده مفيش مشكلة، تستغنى عن الخطوة دي، بس تغسله تحت الحنفية كويس قوي. السردين لازم يتغسل لانه اتعرض لحشرات واتربة، فلازم نغسله. جبت صينية حطيت فيها مية وعصير ليمونة، وهبتدي انضف السمك. هشيل الراس وهفتح البطن وهشيل الاحشاء بتاعتها، لان احنا كده كده مش بناكلها، هسيبها ليه؟ وبعد كده احطها في الميه. هنضف السمك كله بالشكل ده. تمام كده انا خلصت تنظيف السمك. بصوا الميه بقى شكلها عامل ازاي، بقت وحشه خالص اهي زي ما انتم شايفين. هدلق الميه وهاخده تحت الحنفيه وهشطفه شطفه حلوه جدا من بره ومن جوه، لان الحاجه دي احنا هناكلها فلازم تبقى نظيفه. بس بالراحه على السمك لان السمك ده ما بيتحملش، ممكن تهري معاكي بسرعه. وبعد كده هحطه في مصفى علشان يصفي الميه اللي فيه، وهحط السمك مقلوب على بطنه بالشكل ده علشان يصفي كل ميته زي ما انتوا شايفين كده. لازم السمك يكون ناشف تماما من الميه، ما فيهوش ولا نقطه ميه. شايفين الميه اللي نزلها قد ايه؟ هسيبه في المصفى دي لمده ربع ساعه عشان ينزل كل الميه اللي جواه. وبعد كده هجيب صينيه وهفرش عليها فوطه، وهمسك كل سمكه انشفها كويس قوي من الميه بمناديل ورق او فوطه مطبخ. بعد كده هرصهم على الصينية بعيد عن بعض شوية صغيرة علشان ينشفوا من المية. اي سمك هتخليه لازم تنشفيه من المية كويس جدا، لو فضل عليه نقطة مية هيبوظ منك. نشفيه كويس جدا. انا نشفته ورصيته بالشكل ده. يا اما بقى تحطيه قدام مروحة علشان ينشف كويس لمدة ساعة او ساعة ونص، يا اما تدخليه التلاجة لغاية لما ينشف من المية اللي عليه، ولو بات في التلاجة مفيش مشكلة. انا حطيتهم قدام المروحة، قعدوا معايا قدام المروحة حوالي ساعة ونص، وكل نص ساعة كنت بقلب في السمك لغاية لما نشف. زي ما انتوا شايفين كده، نشف من بره ومن جوه. اللي من جوه ده مش مية، دي لمعان كده في السمك. تمام كده انا ضمنت ان السمك بتاعي هينجح 100% ومش هيبوظ خالص ونضيفه زي الفل. شوف السمكة عاملة ازاي، ناشفة خالص اهي. تعالوا بقى نعمل التمليحة بتاعته. في طبق هحط فيه معلقتين كبار من الملح. الملح لازم يكون خشن، ملح صخري، ملح بحر،